Bon خوتي، في هذا الفيديو راح نشوفوا les memes تاع بكري، les memes تاع بكري اللي كانوا يدوروا في الفيسبوك ومنك تعرف. OK صح، على بالنا باللي les memes تاع بكري، بصح كيف جبتهم؟ نحكي لكم حكاية هاد les memes كيفاش جاوك، فاهم؟ راك تشوف هاد ال flash disque هذا اللي ما نديرولوش بيه باطل. ايه المهم هاد ال flash disque، صحيح، هاد ال flash disque يا خوتي كان عندي من ايامات 2011 2012. كنت كي نشوف هذاك التصويره هذا مضحكة في فيسبوك نتيليشارجيها ونخبيها في هذا، اي ستوكيتهم ستوكيتهم حتى ولا عندي كشال ارشيف تاع الفيسبوك كاع راهو هنايا، نقدر ندير به محتوى كاش 15 فيديو كي والو. هاي اليوم جيت ندير لكم شوية كشال هذا part صغيرة برك موش كاين هنا في هذا ال flash disque. واذا راكم حابين نزيد نشوف عفايس واحد اخرين كنت نديرهم بكري، لحقونا ال tendance. لا لا راني نقصر خوتي، abonner، دير j'aime، انستا تاعي راهو لتحت، وروح قول لي واش راك حاب تزيد تشوف عفايس تاع بكري. اي قال لك les memes تاع بكري كشغل ماشي des vidéos ولا كانوا كشغل تصاور، راك فاهم؟ تصاور هادو ما كانوا يديروا فيهم صباع هكذا ولا توسوس طبعا ويكتبوا فيه هذا الشخص، زعما هذاك صباع رايح ال photo de profil تاع البنادم هكذا، ويقول لك هذا الشخص و تجي description تاع هذيك الصويره، يجي الميم تاع هذيك الصويره. والصويره الاولى اللي معنا قال لك هذا الشخص توحش الجزائر. هي والله 2012 خوتي كان مازالني مريح في هاد ال chambre بالذات، فاتح هذا ال PC تاع خويا، sinon خويا عندي بالضرب كان خويا الزون، كنت كونيكتا شتا تصويره تيليشارجيتها توحش الجزائر. المشكل راني في الجزائر 2023 مازالني في الجزائر. زعما قال لك هذه هي كي نروح هذا كي نولي كبير هذا نروح لكاش بلاد وما تنحط لهم هذا الميم زعما توحش الجزائر. ايه الوقت النية خوتي، وقت النية واش دير. Next تصويرة قال لك هذا الشخص غلب من الفيسبوك. نعم نعم، زايكو فتح فيسبوك في 2012 ولقاها تصويرة في 2012 وتيليشارجها في 2012. 2023 ما عنديش فيسبوك، انا عندي فيسبوك بلوكاوه. This guy كنت نية لا غالب، عجبتني تصويراتي اللي شارجيتها. ما هذا الشخص يتمنى لكم جمعة مباركة وايموجي تاع جمعات هذاك شال هذه بكري كانوا شال عفسة جديدة هاك فاهم، تطور هذه يدير لك شال جامع بالايموجي. سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اكبر، قلبي عامر بالايمان. شابة تصويرة. نهار الجمعة نحط لكم story في انستغرام. هذا الشخص صبت شو هذا الشخص en couple مع داحتي جوز فصل الشتاء. معليش طفولة. بصح شتا تاع دوك العوام كان صح شتا، بعث لك كيما شتا تاع دوكا، شتا تاع دوكا انا جوزتو ب demi-manche. هذا الشخص هضروا فيه الناس بالشر وهو ما دار والو. يا تزايكو النية خوتي، تزايكو المغبون هضروا عليه الناس وهو ما دار والو. كان عندي بوك 3 les amis هذوك اللي يقراو معايا. هذا الشخص مقو mais fort. هذا الشخص ليك شريكي ليك شو يمشي. يا هذا الشخص قليل يفهمو. différenti في راسي من البكري. احنا les différenti. هذا الشخص راه يسيق في ال profil تاعو بمناسبة قدوم العيد، ما لا ما كان لا تبقاو تزغدوا واحكموا بلاصة وحدة وقادوا جزاكم الله خيرا. خوتي وقت التسياق انا بكري كنت نسيق شوية ال profil منه ناحية تصاور هذوك زيادة، تصاور اللي ما عندهم حتى علاقة، تصاور les cringe malgré هادو ما كانوا شوية رايحين في ال cringe بصح خلينا معليش. هذا الشخص كرشو بنفخة بالكوكا كولا. هادي normalement يديرها راكليطة parce que راكليطة اللي يموت على الكوكا وجاي سمين، جاي مكركب شي تزيك ويخسي في راكليطة. هذا الشخص راهو هكذا، هو ما كاش كاع منها. انا بكري كنت كونيكتي بتخبيه خدش كان يلقاني خويا les hommes. هذا الشخص وصى مول الحانوت باش يخلي له زوج شكاير حليب وصبح راقد ومكرا في واحد العباد. خخ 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 خخ. بصح شوف يا مواطن، أزمة الحليب من البكري شريكي حتى وين تعايشنا معها ولا تجينا normal. ايوي الجزائر الجزيرة كما قال لك، وهذه الجزائر الجزائر. هذا الشخص يقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام، وش راك تزايكم من المستقبل؟ Ça va. وش راكم نتوما خوتي؟ هذا الشخص يحب البوراك، نعم، وما زلت احب البوراك. هذا الشخص لا يهمه من انت ولا من اين انت، ولا يهمه هل انت ذكر ام انثى، صغيرا ام كبيرا. المهم انه يتمنى من اعماق قلبه ان تنجح في امتحان البكالوريا وتدخل الفرحة في قلوب اهلك. يا تأثرت والله، تأثرت بزاف على بالك. زيكو الطيب اللي كان sixième مازال ما جوزوش، ان شاء الله تنجحوا. هذا ما كان. هذا الشخص يضرب بال marteau تليفون تاع نوكيا هذا 3310 خوتي، بصح كان حاجة رايه. جدك عمي كان كاسب واحد قدام، خطرة طاح على يده سبيطار. هاني نقصر فكاهة. هذا الشخص قاعد يديرونجي في المسطاشات. نو اي يا لا لا، ما تقول ليش الوادر تاع دوكا. nice nice، مليحة والله مليحة. هذا الشخص راهو فرحان كي لقى portable، او تلقيت هذاك 3310 اللي ضربني بيه عمي ودخلني بيه سبيطار. اسمع صاحبي، هذا الشخص يلبس غير لاكوست والتيان، وهذا ما تعمر له عينو تيان. والله تسمى انا بكري كنت لبس تيان، زيكو بكري كان مريول، كان يضرب غير لاكوست والتيان. شريكي صدقني غير ما كان على بالي وش معناتها لاكوست وش معناتها تيان. كنت ندور ندور ندور، نلقى تصويره هذه عجبتني، طب تيليشارجيها خبيها. كان عندي هواية غريبة ما فهمتش انا كيفاش، غير الفيسبوك راح يهرب كي كنت نتيليشارجي هادو. بصح مليحة دوك دارت الدنيا راني نخدم بهم محتوى. اي لازم تكون كيما انا هارب. هذا الشخص ما راهش يقد ينوض على 7 تاع الصباح، والنعم عنده الحق، راي 12 هذا وين نض. اصبر دوك نوري لكم الساعة وشنو ما نقدر. الساعة وراي، ايوا هاي شو اقلب بقلب، صحيت 12 و8 دقائق، عندي 5 دقائق من اللي نط. هذا الشخص يحبكم. الله لا الله لا، حشمتونا كيف يا خوتنا انت. عاودوا لي خلاص. لا خوتي من البكري نعزكم، انتوما خوتي والزعامة توعي. abonner يا abonner دير j'aime. هذا الشخص حاب يولي، لا لا ما كنتش حاب نولي، لا لا راني نقصر. كاش منها خاتي مكاش داروها بالعاني، هذه دخلت معهم غلطة. يلا تيليشارجيتها صح من نيتي. هذا الشخص يحب يريفيزي، بصح يريفيزي ما يحبوش. مليحة هذه مليحة، لا لا مليحة. سلوقي بوك، ايش الاسماء تاع بكري سلوقي بوك. هذا الشخص قال لكم ديروا شوية j'aime، دير j'aime كيما قال لك هذا الشخص. هذا الشخص مات لا حد يسأل عليه. بصح علاش تيليشارجيت هادي؟ صح مت، بالك نكون درتها photo de profil كاع. هذا الشخص سيشارك العام الجاي في Arabs Got Talent بموهبة التحراش، بموهبة تنمر دوكا بدلناها. ايه بالك احلام الطفولة ستتحقق قريبا، وين على بالك؟ هذا الشخص كرم العفسة تاع هذا الشخص. كيف هادي زعما بكري كانت تبان لي جياحة، دوكا راني ندير عليها réaction. هذا الشخص يسلم عليكم ويقول لكم bonsoir bonsoir mes amis comment ça va. هذا الشخص نعس، هذيك هي الواحد نعس عييت. وهنا تنتهي رحلتنا في كوكب هذا الشخص. أباك شتا تصويرة نعست وقيل الواحد يولي يرقد. الله في رواحكم، abonner دير j'aime، وصلونا 50,000 abonnés ونتلاقاو كاش عام ما يظهر. نسيت ما كوبيتش، ولا خلي كوبي نتاعي يا صاحبي، خلينا نرقدو والله.